اهلا وسهلا الكبيدات، ça va عليكم؟ مرحبا بكم معايا فيديو جديد ونهار جديد. المهم الغزالات ديالي، اليوم عاد جينا للدار واخيرا من قبل العيد. يلا جينا البنات للدار. كي دوزتو عيدكم؟ نتمنى تكونوا دوزتو بخير وعلى خير، تكون دازت الامور كاملة مزيانه. والناس اللي ما عيدوش ما فيها باس، بحال راه حتى انا ما عيدتش يعني، والامور دازت فوق بخير. قسما بالله الا دازت فوق بخير. لا يكلف الله نفسا الا وسعها. هذا العام هذا راه جا ال budget مضوبل على ال budget اللي كان الانسان عول عليه، وداك ال budget اللي كنتي معول عليه ما كانش كاع في السوق. donc لا يكلف الله نفسا الا وسعها، كل واحد ظروفه، والحمد لله. هذا ما كان الكبيدات ديالي. المهم كما قلت لكم، حنا يلاه جينا البارح بالليل، عاد جيت من الدار ديال حماتي، يعني جينا الاربع بالليل، حيت كان جات قاري normalement اليوم الخميس. فكنتفاجئ الصباح انهم annul او لهم القراية هذا الصباح هذا. كون حسابنا كون ما جيناش يا البنات، ما نجيش صراحة ما سخيتش، والله ما نكذب عليكم البنات، اما سخيت انني نجي من دار ديال حماتي مع لويساتي وداكشي. راكم عارفين l'ambiance، الضحك، النشاط، عرفتي الانسان ماشي يكون تيضحك لك في وجهك وناشط معاك وهذا، كتفرحي وديك البلاصة كيعجبك الحال تجلسي فيها. والاهم من هادشي كامل شنو هو؟ انا عارفه الامهات غادي يفهموني، المهم كتبوا لي دابا قبل ما ننطقها. هي وسيم. هي البنات ما يمكنش شحال هناوني من وسيم، عرفتو ارتاحيت والله. ماشي هناوني تاخذوا بواحد زعما تقولوا راه تهنات من ولدها ولا شي حاجة، لا زعما ارتاحيت، كنت محتاجه للراحة، كنت محتاجه شي حد اللي يشد لي وسيم هكا ويقابلو هذا ونحس براسي مرتاحة. راكم عارفين les bébés راه ماشي ساهلين في التربية، الضغط ديالهم ماشي ساهل. donc هناوني، ارتاحيت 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 ارتاحيت. راه مني مشيت وهما مقابلينو، يهزوه يوكلوه ينعسوه يبدلوا ليه يدوشوا ليه، قسما بالله. تخيلوا ان صوفيا كتقولي خليه يبات حدايا الليل كامل، كتقولي انا راه ما عنديش المشكل، سيري ارتاحي انتيا. ناسي كنقول لها لا لا الحمد لله انه تينعس وماشي حتى هكا. المهم كنقول لها باش ما يبرزطكش، كتقولي انا ما عنديش مشكل، المهم غير سيري حسي براسك انك مرتاحة. اللهم لك الحمد. كنقول لهم شكرا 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 لكم من هذا الفيديو هذا، والله الا ارتاحيت. ايوا هذا ما كان صراحة العوين والله تا زوين. دابا لقيتوني جيت التماره ثاني، جبد يا ما تجبد، نبش يا ما تنبش. المهم لقيت واحد الحويجات باقي نشرتهم هنايا، راه تا حيدتهم عاد قلت اجي نصور لهم. راني حيدت واحد البوله خليتهم يا البنات في الوقيته اللي كنت مشيت الليلة ديال العيد. حنا راه جلسنا ليلة العيد ونهار العيد وثاني عيد وثالث عيد، وهكا لصقوني قال لك لا والو زيدي معانا، غير المدرسة جات هي اللي جابتني. راه كنت عارفه ان جات ما قاريش اليوم والله ما نجي نجلس تمايا. قلت لكم حيد دابا واحد جوج حبوله، باقي غنكمل هادوك تما نحيدهم. و la machine راها déjà كنت خدمتها، غادي نشر الحوايج وطلعت وحدين اللي جبناهم غادي تما نديرو في la machine يتصبنوا. المهم حالفه ما باقا نخلي شي شرويطه كدور. علاش البنات؟ حيت شنو نقول لكم، ديك الغدايه ديال ديك الجمعة اللي تجمعوا ليا الحوايج ديك المرة وبقيت سيمانه وانا نصبن فيهم ما بغاو يتقاداو، حلفت ما نعاود نجمعهم. اللي طاحت في المقله كتقلق كتمشي للماكينه صافي. خليت المقراج كيدير كيسخن لتحت، خليت وسيم مع جاد مقابلو وصافي. نحيدهم هما الاولين ونهبط نوجد الفطور، راه خدام عشية donc خصني نوجد حتى الغدا. وهانتوما معايا في النهار هذا. اول حاجة غندير غنوجد الفطور ديالي. هنا تشهيت اتاي بالنعينيعات، ونعينيعات ديال الشاويه ماشي النعناع ديال هنا، عرفتوا واحد النعناع ديال الشاويه بنين غزال. صافي هنا حطيت معاهم شوية الملوي شوية ديال القريشلات، المهم داكشي اللي عندي في congélateur جبدته، غادي نسخنهم غير في مقلة ما فياش لا اللي شاعل شي فران لا حتى حاجة. حتى من القراش غنحطهم غير فوق الملوي يسخنوا. هنا جبدت البنات هاد الخضرة هادي، غادي نجبد منها الخضرة ديال الكسكسو، حيت لويساتي بغاو يديروا كسكسو نهار الجمعة ونجمعوا عليه، وقلت لهم انا راه عندي شي حاجة الخضرة كنت خديتها نيت على حساب كسكسو، ما كاينش تبقى تخسر ليا في الثلاجة، قلت اللهم نصيفطها لهم حيت راجلي غيدخل العشية donc غادي يديها مع الخدمة ويدوزو ياخذوها من الخدمة. صافي قديتها لهم تما باش ما ننساهاش وباش ما نتلهاش عليها. هنا خديت هاد جوج بولفافات صيفطاتهم جوزت اختي هاجر واختي هاجر صيفطوهم لينا باش ندوقوا الحولي ديالهم وصافي راكم عارفين. حطيتهم هنا كيسخنوا في المقله، درت لهم papier cuisson باش هكا ما توسخش ليا حتى المقله. وساعة شدوا ليا البنات اليد وانا نحيدهم، درتهم في الطاجين يعني كيتعطلوا في الطياب، حيدتهم وقلبتهم في الطويجين هذا. وفكرت اصلا قلت هكا الطاجين غيجوني محطوطين زوينين يعني للفطور، حتى ديال الفطور. حيت نقصت منهم الشحمه حيت ما كنحملش انا ديك الشحمه ديال بولفاف، خليت غير شوية باش طلق ليا غير ديك البنه في في ديك الكبيده وداكشي، ومن بعد نحيدهم. صافي هنا كما كتشوفوا قاديت كلشي وجدت اتاي. هاد الحليوه الفرماجه البنات ما بارطاجيتهاش معكم، واعرة واعرة واعرة، جات بنينه صراحة. ما كملتهاش في الخدمة، يعني درت غير القياس ديال نهار العيد، والشي الاخر رميتو في congélateur حيت كان معذبني وسيم، ما لقيتش كيفاش ندير البنات باش نكمل الحلوة كاملة. ايوا صافي كما كتشوفوا راسي وسيم فين جالس، والفطور ديالنا ها هو وجد، راجلي فاق جاد راه هو. المهم غادي نفطروا ان شاء الله وعاد ندوز ديك الساعة الشغل ديالي. هنا البنات رفست واحد شوية ديال الخبز اتاي الوسيم، ما كنعطيش له ديما صراحة، مرة في الشهر، وصراحة هكا باش كبرنا حتى حنايا، ولكن ما كنعطيش له ديما كما قلت لكم، مرة في الشهر حتى كيكون خدا الحليب ديالو، خدا ميكلتو، عاد كنعطيه له. وهذا ما كان الزوينات ديالي صراحة. انا باقا هاد القضية فيا لدابا، قلت لكم باقا لدابا كنحماق على هاد الاكلة هادي. كنديرها انا البنات بالباكيط، كناخذ داك الراس ديال الباكيط وكنغطسو في اتاي وكناكلو، كنحماق على هاد الاكلة في الصور. هنا دزت البنات نعجن شوية ديال الخبز، صراحة راكم عارفين دابا مع المخبزات سادين، كلشي ساد مع العيد. ايوا دزت نعجن شوية الخبز. غادي المهم هنا غادي ندير الخبز ديال السميده حيت ما عنديش الفينو، ما بقاش ليا، وعندي سميده كثيرة، donc ندير خبز السميده. خديت هنا bol نفس العبارة البنات، غديروا نفس الكاس اللي غادي نعبر به السميده غنعبر به الماء. الكاس اللي عبرت انا دابا اللي خدمت به فيه نص لتر ديال الماء، درت كاس عامر السميده، جوج كيسان ديال الماء دافي، ودرت معاهم البنات معلقه السكر ومعلقة ونص ديال الخميره فورية. طربت داكشي بال bras mixeur مزيان، غطيته واحد 5 حتى 10 دقائق تتفاعلات ليا الخميره، عاد زدت عليه نص كاس ديال الزيت، وغادي نزيد الملحة والطحين على حسب الخليط. ما عبرتش هنا الطحين، بقيت كنزيد الطحين كنزيد الطحين تتجمعات ليا العجينة، والعجينه كتبقى خفيفة كتلصق شي شوية باش يجي الخبز مهوي. صافي من بعد ما تجمعات لي العجينة ودلكات مزيان، درتها في قصريه وحطيتها التخمرات كما كتشوفوا على هذا الشكل هذا، راه غتبان لكم العجين انها خفيفة. من بعد ما خمرات خويتها غير شوية من الهواء ديالها، ودزت كنعبر الكويرات. انا ضروري البنات كنعبر، كيعجبني الخبز يجي مقاد، ما كنبغيش خبزه كبيرة وخبزه صغيرة، وانتم اللي ما عندوش الميزان يدير عينو ميزانو. صافي هنا غادي نقرصهم كريصات على هذا الشكل، غنخليهم يخمروا واحد 5 حتى 10 دقائق، وعاد غنرجع نقرصهم. هنا في هذا الوقت هذا اللي هما تيخمروا، مشيت البنات شعلت الفران وكنوجد نيت حتى الغدا، غادي ندير طوطليه ديال البيض والبطاطا. هنا قرصتهم من بعد ما دازت ديك 5 دقائق وحطيتهم فوق الفران وشعلت الفران، منها الفران كيسخن ومنها الخبز كيخمر ليا. وهنا غادي ندوز البنات باش نوريكم الخبز الاخر شنو غادي ندير ليه. هنا راه جات نعس ليا وسيم بعدا هناني منه كما شفتوا البنات. غادي ها الاخر تيخمر. هنا عرفتي شنو درت البنات؟ درت العرام ديال الخبز، قلت نعجن غير جوج خبزات ونخرج نمشي للبحر، صدقت درت رزينه ديال الخبز وجلست واحله فيه. هذا الخبز الاخر اللي غادي ندير البنات بالبيض هذا ما تخليوش رقيق، غلظوه شوية، انا هنا رققته شوية، خليو الخبز شوية غليظ باش يجيكم منفخ زوين. هنا غندهنو ببيضه وشوية ديال الحليب وشوية الملح. صافي هنا قليت البنات بطاطا، المهم دهنته بشوية البيض والحليب وشوية الملح، ودرت عليه شوية ديال الزنجلان وغنخليه حتى يخمر. انا قلت لكم ملي تبغوا تقرصوه خليوه غلط من هكا شوية. بالنسبة للماكله ديال وسيم كما كتشوفوا هنايا الخضيره اللي درت ليه زدت عليها العدس الاحمر، حيت ما كانش عندي البنات، ما فيش اللي جبد الدجاج من ال congélateur وداكشي، donc العدس في بلاصة البروتين، يعني بلاصة الدجاج والحوت وداكشي. وهنايا الماكلة ديالو اللي كياكل حتى هي ال goûter ديالو ولا ما عرفتش غادي نسميها، دايرة له هنا نص avocat مع نص ليمونه معصره مع بعويده ما طيبتهاش، غير معستها مع l'avocat والليمون، ودرت هنا شوية ديال الكاوكاو محمر ومطحون. غنخلط كلشي وغنعطيه له ياكلو دابا هذا، وعاد غنطحن هذا اللي هو غداة وعشاء. الخبز راه باقي تيطيب البنات، المهم انا غنوريه لكم، المهم بلاتي نساليه كامل ونوريه لكم. صافي زوينة لقيتوني ساليت، شوفوا فين حطيت وسيم فاق وكلتو، درتو في ال relax كيلعب شي شوية وصافي. نمشي نشرب ليا شي كويس ديال اتاي، نمشي نتكا، جاني النعاس والله لا جاني النعاس. المهم نوريكم الخبيزات ديالي كيفاش جاو. راه واخا الكاميرا ما عطياهمش حقهم، ولكن راه جاو بعدا رطبين. شوفوا فنين، انا غادي نقطعهم لكم. شوفوا جا الخبز الرطب غزال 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 يا البنات، رطب رطب بزاف. انا نقطع لكم خبيزه باش تشوفوا من الداخل كي كيجي. المهم بعدا في السبت الخبيز هذا نص غنديرو في congélateur ونص نخليه. المهم البنات هي راه هداها الله، شفتوا. ايوا المهم سمحوا لي، ring light هي هذه تقطع عليها الخيط ومبقاتش كتبغي تشدي مزيان. غنقطع معاكم وصافي، ما عندي ما ندير. نقطعوا هذه محمرة شوية، هاي جات خبيزه من داك الشي الرفيع. ها نتوما شوف، شفتوا من الداخل كيفاش تيجي غزال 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 واعر. نقطعوا هذه حتى هي، هانتوما حتى هذا جاي مهوي مفشفش، شفتوا زوين بزاف بزاف. صافي من بعد ما طاب الخبز عرفتو صافي عييت، ما قلت لكم كثرت الخبز بزاف، ما كنتش عواله ديك ال quantité، وكنت صراحة عواله ندي الدراري للبحر يعوموا، كانت الحرارة اليوم الشميشه كما كتشوفوا مطنطنه. صافي عييت ومشيت تكيت ليا واحد وقيلا شي ساعتين اللي ارتاحيت فيهم. صافي نط وهزيت وسيم، هزيت الغديوه ديالي، خبيز ديالي، وجيت البنات البليصه ديالي اللي كنجي لها ديما. هنا جيت غير بوحدي انا ووسيم، كما قلت لكم راجلي خدام العشية، وجاد ما بغاش يجي، جاد ما عندوش مع هاد البلاصة هادي، mais انا كنحماق عليها. كما كتشوفوا جات ورا المرسى البنات، راه باقي البنات كيسولوني واش في مهديه، ما كتوصلوش حتى المهدية، جات ورا المرسى، يعني المرسى اللي كناكلوا فيها الحوت غير شوية كتزيدوا عليها صافي كتلقاو هذيك الوسيعه. دابا راه ولا كلشي كيعرفها، عرفتي المنظر فيها رائع كما كتشوفوا، كتكون الدنيا عامرة، كتحمقني البنات ما عرفتش علاش. عرفتي راه ديما غنبقى نبارطاجيها لكم فين ما نجي. هنا جبت معايا الغديوه ديالي كما كتشوفوا، الخبيز درت فيه غير الطون وديك بطاطا مقلية، والله العظيم الا جا بنين. وجبت معايا زريعه، جبت معايا المهم تقيوتات ديالي باش ندوز النهار ديالي وصافي. ايوا غنجلس غير انا والسي وسيم هنا، تا هو جبت له الماكلة ديالو، جبت له هذا الحليب ديالو، جبت له الماكلة ديالو بجوج باش الا تعطلت ما يجيش الجوع. ايوا كما كتشوفوا ها نتوما يا البنات، ما كاينش محسن من هاد الجليسه، غيقولوا لي دخلت عليكم بالله واش ضروري نمشي لل restaurant نحط الزبالة ديال الفلوس. عرفتوا داك الخبز اللي بالبيض اللي درت به البيض، دهنت فوق منه البيض، درت فيه الطون يا البنات جا رائع. ها نتوما هنا التصويره انا والسي وسيم، تا هو عجبو الحال، تيحماق على هاد البلاصة. ايوا هنا جلسنا كنتمتعوا بغروب الشمس، هاد ال bateau هذا دايز من هنا منيضر، يا سلام يا سلام. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night. صافي هنا البنات نط، المهم تحركت طلعت جيت مهديه. هنا دابا تكون شي واش 9:30 ولا 9:45 ديال الليل، اي دواحه وسايبه اقولوا اللي بغيتو. المهم البنات راه الصيف هذا ضروري الانسان ما كيخرج يفوج. وهنا كما كتشوفوا مهديه عامرة، بغيت زعما نهبط نتمشى انا ووسيم شي شوية هنايا على ما يقرب يخرج راجلي، وهكا نتلاقى انا وياه ونجيو للدار، يعني نتلقى له في بلاصة ديال الطاكسيات ونهبطوا معايا للدار. ولكن البنات ما لقيتش فين stationner، الدنيا عامرة مطرطقه، عامرة عامرة بزاف كما كتشوفوا، راه ماشي غير انا اللي دالعه، راه كلشي دالع. ما لقيتش البنات فين stationner، عرفتي راه vraiment stationnement واصل حتى ما نعرف فين، يعني ما يمكنش نحط انا الطوموبيل بعيدة بزاف لان والو ما كاينش. شوفوا الدنيا كي هادشي راه غير اللي صورت لكم جنب، ما نقولش لكم la foire كي داير من الداخل، ما نقولش لكم الجناب كي عامرة الدنيا بالناس تبارك الله، حيت ولات مهديه هي المتنفس الوحيد في مدينة القنيطره، كتلقاوها مطرطقه هي وديك البليصه اللي وريتكم. راه شي بلاصة اخرى كاينه في قنيطره فين يخرجوا القنيطريين يتساراو راه ما كاينش. ايوا المهم بغيت نقول لكم هنا bye bye لكم، نتمنى الفيديو يكون عجبكم، ونتمنى انكم تبارطاجيو القناة ديالي وما تنساونيش من les likes، كنبغيكم وكنموت عليكم. The fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just